السلام عليكم ورحمة الله. اليوم وياكم طريقة جديدة لزيادة متابعين الانستغرام بطريقة مجانية، بمكان ما تسوي حساب وهمي، وتقعد تجمع نقاط وينحظر الحساب، تروح نقاطك بالبرامج وهيك امور، واغلب البرامج ما تتأخر فترة بين ما تجمع النقاط وتنسد او المتابعين بثواني يطيرون. المهم جايب لكم اليوم طريقة bot انستغرام. اول ما تطب الانستغرام راح تنطي start. طبعا انا قبل شوي استخدمت لل bot، ما صار هواية من حساب جديد. النقاط 60 نقطة بدون ما اسوي اي شيء، مجرد اول ما تضغط start راح يدز لك قنوات تابعة لل bot تشترك بيها، 4 او 3 قنوات. بعد ما تشترك وتنطي start راح يطلع لك هاي الواجهة، راح تنطي كلمة استخدام كود. بعد ما تنطي استخدام كود راح ترسل لهم كود، راح اخلي لكم اياه بالوصف او ما يحتاج اخلي لكم اياه بالوصف. مجرد ما تطب لل bot وتنضم للقناة الاصلية مال ال bot راح يخلي لكم كاتب لك كود، لان هو الكود بين فترة وفترة يتغير او ممكن ينزلون كود جديد. الكود مرات تجي بيه 10 نقاط، مرات 20 نقطة، حسب صاحب ال bot شنو هو مسوي بيه. هاي 20 نقطة راح تجيك مجانا. بعدين اكو نقطة ثانية مجانيا، تروح على كلمة تجميع. بعد كلمة تجميع الهدية، الهدية إلك 50 نقطة هدية، بس تضغط مباشرة على الهدية. طالب بالهدية بعد 23 ساعة، أنا طالبت بالهدية وحصلت على 50 نقطة، ومن الكود 10 نقاط صار عندي 60 نقطة حاليا بحسابي. تقدر تجمع النوب نقاط عن طريق رابط دعوة، يعني رابط دعوة مثلا تضغط على رابط الدعوة، هذا رابط الدعوة اللي راح يطلع لك تنسخه وتدزه لأشخاص، كل شخص يفوت راح تحصل انت على 30 نقطة. يعني لو فاتوا 10 اشخاص انت راح يكون عندك 300 نقطة، لو دزيت 100 شخص راح يكون عندك ايش قد 30,000 نقطة. فهنا الشغلة كلش راح تكون مفيدة لك عن طريق هذا الرابط، يعني راح تربح اكثر نقاط وبسهولة اكبر. نرجع على كلمة تجميع. الخطوة الأخرى الانضمام إلى القنوات. من تنطي الانضمام إلى القنوات راح يبلش ينطيك اشترك في القناة، تنطي اشتركت وتخطي وكذا، وراح ينطيك نقاط على الاشتراكات مالتك. خلني نجي بعد ما نقول جمعت نقاط تنطي كلمة start. يعني حاليا أنا ما مجمع، مجرد على الطريقة المجانية اللي هي الهدية 50 نقطة والعشر نقاط مال الكود. راح تيجي تضغط على كلمة الخدمات. طبعا احنا اليوم شرحنا على انستغرام، ما لنا علاقة بالتيك توك والتليجرام والفيسبوك ويوتيوب، هاي الامور نتركها. نجي عندك خدمات مجانية ايضا تقدر تستخدمها، بس احنا اليوم عينا بالانستغرام. نضغط على انستغرام راح يطلع وياك تعليقات على مشروع انستغرام، تعليقات سلبية، تعليقات ايجابية، مشاهدات story فوري، متابعين انستغرام، متابعين انستغرام ضمان عدم النزول، متابعين انستغرام. طبعا لو تجي تفوت على اي خدمة، مثلا هاي متابعين انستغرام ثبات 95%، كل 1000 متابع، بس انه ذولا دا يقول لك ضمان نزول، يبقى الواحد كي بحسابك ما ينزلون، يحتاج من عندك 3035 نقطة. يعني خلينا نقول لو تركت كل الطرق وجيت على طريقة ما رابط الدعوة اللي شرحناها، على كل شخص يدخل من خلالك انت راح تحصل 30 نقطة. اذا فاتوا 100 شخص انت راح يكون عندك 3000 نقطة، وراح تقدر مباشرة تحصل على هذا الألف. وإذا ما تريد هاي الطريقة تقدر يوميا تفوت تاخذ 50 نقطة هدية. بعد ما تحصل على 50 نقطة يعني باليوم يكون عندك 100. أنا حاليا ما أقدر أجمع نقاط لحد 3000 على مود أستخدم ال bot. راح أجي أجرب لكم الطريقة على اللايكات، لايكات انستغرام ثابت فوري، على مود نشوف ال bot شغال ولا مو شغال. دا يقول لك كل 280 نقطة بيهن 1000 like. راح يقول لك ارسل الكمية التي تريد طلبها، خلينا نقول 100 like. البدء من 0 إلى 15 دقيقة، السرعة 100,000 في اليوم، إعادة تعبئة طلب، اطلب برابط منشور مثلا. هسه لازم نروح نجيب رابط المنشور نريد نطلب له. طبعا مثل ما تشوفون هنا عندي هذا المنشور عليه 100 like، سوي هيك، انسخ الرابط، اجي ارسل لهم اياه، انطي موافق. هسه تم انشاء الطلب بنجاح. اجي هنا على الانتظار مال زيادة اللايكات. طبعا بلش ان هاي اللايكات يجن بسهولة وبسرعة. يعني ال bot. Hisham Anwar Ali Rocky. حاليا اذا تشوفون مكتوب 100 like، مجرد ما اخرج احدث وارجع له. طبعا صار 208 like، 209 like، بثواني وصلت اللايكات. فالمتابعين ايضا كذلك، بس انه ما اقدر انتظر تجميع هاي النقاط كلهن على مود اصور لكم شرح. فتقدرون تنضمون بقناتي على التليجرام، راح انزل لكم بعد ما اجمع النقاط وارسل متابعين من هذا البرنامج، راح انزل لكم مباشرة فيديو شلون وصلوا المتابعين، اكيد بسرعة فورية وخصوصا بضمان. الناس اللي ما تريد تجمع هاي النقاط، الناس اللي ما تريد تجمع هاي النقاط وما ما يريد طريقة مجانية، يريد طريقة مباشرة يدفع فلوس مثلا ويحصل متابعين، هذا حسابي على الانستغرام، فوت راسلني ايش قد عدد المتابعين تريده، من 1 K الى 2 K الى 10 K 20 K 50 K حتى 100 K موجود. ايش قد تريد متابعين فوت اطلب، كل عدد متابعين حسب انت اللي تطلبهم. اقول لك شنو سعر المتابعين. مثلا، مرات تصير 7 K ب5 آسيا، مرات 6 K ب5 آسيا، مرات 8 K، مرات حتى من تصير عروض لل10 K، 10 K ب5 آسيا. لهنا وخلص شرحنا لهذا ال bot. أتمنى من عندكم تشترك بالقناة وتخلي like لهذا الفيديو على مود يصل أكثر عدد من الناس. أرجع وأقول لكم أني ما كملت تجميع نقاط بهذا ال bot، مجرد طريقة بسيطة على مود أختصر الوقت وأصور لكم هذا المقطع. بس أنت تقدر من طريقة التجميع، وأفضل طريقة هي إنه رابط الدعوة، لأن رابط الدعوة كل شخص يطب من خلاله راح تحصل أنت على 30 نقطة، وإذا تنضم بالقنوات أيضا راح تحصل على النقاط. تقدر بيوم واحد ترشق المتابعين. مثلا هو طالب من عندك على الألف متابع 3000 نقطة، خلينا نقول نعوف 45 والإضافات اللي عليها، هاي 30 نقطة أنت لو 10 أشخاص يصير عندك 300، لأن 10 في 30 راح يصير عندك 300 نقطة. وتقدر تنضم بالقنوات، والكود مال هدية، الكود عفوا والهدية 50، تقدر خلال وقت قصير كلش تحصل 1 كي متابعين، وطريقة بدون ما تسوي حسابات وهمية وتروح تتابع ناس على حساباتهم وينحظر الحساب وما تقدر ترسل متابعين. فاعتبرها أفضل طريقة لكم. لهنا أقدر أقول لكم خلاص شرحنا في مال الله.